area of triangle. area of triangle equal half by base length by height. لو نفتكر ال area of parallelogram كانت ال base by ال height. هنا بقى ال triangle half ال parallelogram، يبقى ال area of triangle half by base by height. half by base by height. طب انا عندي 3 sides، لو اعتبرت ان كل side ببيز يبقى في height perpendicular عليه، يعني السايد اللي بالعرض الاولاني ده هعتبره ان هو base 1 يبقى في height 1 perpendicular عليه. لو اعتبرت السايد اللي هو B2 اللي هو السايد التاني هعتبره base 2 يبقى فيه height perpendicular عليه. نفس الكلام لو هعتبر السايد التالت base يبقى فيه height perpendicular عليه. يبقى انا عندي 3 bases و 3 heights جوه اي triangle. ده اسمه acute angle triangle. اوكي، ال 3 heights بتوعه هيبقوا inside التريانجل، هما اللاينز اللي من الفيرتكس perpendicular على البيز اللي قدامها، ده اسمه ايه؟ الهايت. يبقى ادي البيز 3 عليها هايت perpendicular اللي هو هايت 3. اوكي، يبقى انا عندي 3 بيزز و 3 هايت. في الاكيوت انجل تريانجل البيزز والهايتس بتبقى كلها انسايد الايه؟ التريانجل. هنا بقى في الرايت انجل تريانجل او التريانجل في الليفت هاند سايد، لو اعتبرت ان البيز هي اللي تحت يبقى الهايت هو اللاين اللي perpendicular عليه اللي هو السايد نفسه، السايد اوف رايت انجل. اوكي، طب في الفيجر 2 او التريانجل اللي في النص، لو اعتبرت البيز هي الفيرتيكال لاين السايد اللي فوق ده البربنديكولار، يبقى الهايت هو البربنديكولار لاين اللي عليه، يبقى هو برضو السايد بتاع الرايت انجل. اوكي، يبقى التو سايدز اوف الرايت انجل هعتبر واحد فيهم البيز يبقى التاني الهايت. في الرايت انجل تريانجل سايد هعتبره بيز يبقى السايد التاني هيبقى هايت. طب لو كان السايد هو الهايبوتنس اللي هو السايد اللي بالمايل ده اللي بالعرض، ده بنسميه الهايبوتنس. لو اعتبرت ده هو البيز يبقى من الفيرتكس اللي هي من الرايت انجل هنزل هايت او لاين بيربنديكولار عليه، يبقى ده اسمه الهايت. اوكي، يبقى اسهل لي ان اعتبر في الرايت انجل تراينجل التو سايدز اوف رايت انجل واحده فيهم هعتبرها بيز يبقى الثانيه هايت. هنا برضو رايت انجل تراينجل بس عكسهولي قلبهولي من الناحيه الثانيه، برضو هعتبر التو سايدز اوف الرايت انجل هما ايه؟ بيز وهايت. لو اعتبرت الاولانيه هي البيز يبقى الثانيه الهايت، لو اعتبرت الاولانيه هي الهايت يبقى الثانيه هي البيز. اوكي، يعني اعتبر في واحده فيهم بيز والثانيه هايت. او هعتبر ان الهايبوتنس ده هو البيز اللي هو اللي تحت اول فيجر في اليمين، هعتبر ده هو البيز يبقى الهايت هو اللاين اللي بيربنديكولار عليه. اوكي، يبقى في الرايت انجل تراينجل اقدر اعتبر التو سايدز اوف الرايت انجل واحده فيهم البيز تبقى الثانيه هايت، يبقى سايد هعتبره بيز والسايد الثاني هعتبره هايت. اوكي، هنا بقى في الاوبتيوس انجل تراينجل، التراينجل الكبير اللي هو باللون الازرق، لو اعتبرت اول واحد على الشمال، لو اعتبرت ان البيز هو اللاين الكبير اللي باللون الاحمر ده هي دي البيز، يبقى الهايت انهي؟ الهايت هو اللاين اللي بيربنديكولار عليه اللي هو لونه اخضر. اوكي، يبقى ادي الهايت اللي هو اللاين اللي بيربنديكولار على البيز في اول فيجر في الليفت هاند سايد. طب الفيجر اللي في النص التراينجل اللي هو لونه ازرق، هعتبر البيز ملونها باللون الاحمر، البيز هي اللي لونها احمر، يبقى الهايت انهي؟ الهايت ما ينفعش يترسم انسايد التراينجل، هرسمه بره التراينجل. في الاوبتيوس انجل تراينجل هرسم الهايت بره التراينجل. اوكي، يبقى الهايت هو اللاين الاخضر اللي بيربنديكولار على البيز، يبقى همد كده اعمل اكستنشن للبيز بالطول كده اللي هو اللون الاسود عشان اعمل الهايت عليها. نفس الكلام هعمل برضو لو اعتبرت البيز في الفيجر الثالث اللي هو ناحيه اليمين البيز هي اللي لونها احمر، يبقى لازم امدها كده عشان اعمل اكستنشن ليها وبرضو يبقى الهايت اوتسايد. يبقى في الاوبتيس انجل تريانجل في عندي الهايتس ممكن تبقى اوتسايد التريانجل. هنا بيقول لي find the area او complete الاريا في التريانجل هنا ايكوال ايه؟ سهله جدا، ده acute angle triangle مديني البيز ب 5 يبقى والهايت هو اللاين اللي بيربنديكولار عليه، علامه البيربنديكولار اهي اللي هي زي سكوير كده. اوكي، يبقى half by base by height يعني half by 5 by 8 اللي هي تطلع ب 20 سنتيمتر سكوير. اوكي، هنا برضو الاريا في التريانجل ده رايت انجل تريانجل، انهي البيز وانهي الهايت؟ التو سايدز اوف الرايت انجل هعتبر واحده فيهم بيز والتانيه هايت، يعني يا اما اعتبر ال 4 سنتيمتر هي البيز الهايت يبقى 7، او العكس هعتبر البيز هي 7 يبقى الهايت هو ال 4. يبقى الاريا هاف باي بيز باي هايت يعني هاف باي 4 باي 7 اللي هي ب 14 سنتيمتر 2. اي سايد من التو سايدز هعتبرهم واحده بيز واحده هايت، التو سايدز اوف رايت انجل. ده اوبتيس انجل تراينجل. اوكي، لو اعتبرت ان البيز هي اللي باللون الاحمر البي سي يبقى البربنديكولار لاين اللي عليها هو الاخضر الاي دي. اوكي، التراينجل اي بي سي البيز هعتبرها هي البي سي اللي باللون الاحمر،
يبقى الهايت هو اللاين اللي بره اللي اوتسايد اللي هو 5 سنتيمتر، مديهولي 5 سنتيمتر. طب البيز نفسها بكام؟ هو السايد كله السي دي الكبير ده كله اللي هي البيز مع الاكستنشن بتاعها كله ب 10 والاكستنشن ب 4، يبقى السايد بقى والبيز اللي هي البي سي بكام؟ يبقى 10 ماينس 4. نقول كمان مديني السايد الكبير اللي هو السي دي كله ب 10 ومديني الحته الصغيره اللي هي باللون الاسود 4، تبقى الحته الباقيه اللي هي باللون الاحمر اللي هي البيز اللي انا عايزاها ب 10 ماينس 4 يعني ب 6 سنتيمتر. اوكي، يبقى البيز اللي باللون الاحمر اللي هو السايد اللي في التراينجل اي بي سي طلعت بكام؟ ب 6. والهايت هو مديهوني ب 5، يبقى الاريا ايكوال هاف باي بيز باي هايت يعني هاف باي 6 باي 5 اللي هي تديني 15 سنتيمتر سكوير. اوكي نقول تاني، الاريا هاف باي بيز باي هايت يعني هاف البيز ب 6 اللي هي 10 ماينس 4 والهايت ب 5 يبقى هاف باي 6 باي 5.